مرحبا بكم في برنامج طباخ في الغابه. معكم الشاف بيغفوت، الطباخ اللي كيطيب غير بالادوات الحقيقية وسط الطبيعه، بلا دار بلا فريجيدير، ولكن بنين بحال ديما. اليوم غادي نوجدوا سلطة الكينوا بالخضر والليمون، وصفه خفيفة صحويه وكتنعس الماكلة الثقيلة ديال الصيف. واخا نطيب في الغابة خاصني نكون منظم بحال شاف ديال خمسة نجوم. دابا غادي نوريكم شنو نحتاجو وركزوا معايا مزيان. اولا كينوا مطهوه هبره كاس واحد، ناعمة بحال مخده جديده. ثانيا خيزو محكوك كيضوي بحال شمس الصيف. ثالثا خيار مقطع رقيق fraîche بحال صباح ديال الجبل. رابعا فلفله مشوية دايبه في الفم بحال الحنين. خامسا بصله حمراء مقطعه فيها دموع ولكن دموع ديال الفرح. سادسا نعناع ومعدنوس، خضوره ديال الغابه. وسابعه زيت زيتون، عصير الحامض، شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. والوصفه سالات منين كتسمع بزار. نبداو بالكينوا، من بعد نزيدو الخيزو، الخيار وهذيك الفلفله. دابا نزيدو البصله الحمراء وها النعناع والمعدنوس بحال العطر ديال الطبيعة. دابا نكملوا الطقوس، زيت الزيتون، الحامض، الملحة والبزار. بحال الزواج الناجح كلشي خصو يكون متوازن. خاصك تقلب بحنان بحال الا كتربوي سلحفاة مدلعه، ماشي تجي تخلط بحال كتغسل الصابون. واعر بحال الى النعناع دار عيد ميلاد في فمي وكينوا هو دي جي. هادشي بنين بزاف، عجبني الحال. الى عجباتكم هاد الوصفة ما تنساوش تبارطاجيو، ديروا j'aime وتهبطوا ال subscribe بحال طاجين فوق العافية.